السلام عليكم احبائي، كي راكم دايرين؟ غاية نتمنى تكونوا بخير نتوما والعائلة تاعكم. صلوا على الرسول، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا محمد عليه الف صلاة وسلام. مرحبا بكم احبائي في قناتي مطبخ تدابير ساره ديزاد. كما راكم تشوفوا البنات، بديت لكم la vidéo تاعي بالقهوة. هنا قلت ما نديرش الحليب، غادي ندير قهوة كي حنا نقعد بها راسي. ودوك تشوفوا كاع غادي ندير معاكم الشيرات. هنا درت شوية تاع قاليطه، اللهم اديمها نعمه واحفظها من الزوال. هذا الفيديو معمر طاقة ايجابية، غير التحفيز 100%. كيما تبغوا الشيرات. قلتوا لي ساره ديري لنا فيديوهات تاعك التحفيزيه تاع النقا والرغاوي والتسييق، تحفزينا، ديري لنا القلب هكا باش نوضوا نقوا ديارنا وكاع. ايا نقول لكم الشيرات، اليوم ما كانش خمول، ما كان ني كآبه ني والو، كاين غير التحفيز هايا والطاقة الايجابية مع اختكم ساره. شوفوا الشيرات، انا رحت direct la chambre تاعي، الحمد لله. شوفوا كلشي راه مرتب، كلشي راه مقيد، دائما هكا تصبح الماريو مرتب مستف. هاي الشيرات، دوك حليت التاقه، وكنت انا ما قبل ما نشرب القهوة يعني فرحت فيها شوية تاع ما وخليتها تنشف باش ندير فراشي، راكو فاهمين. هنايا هاد القش كنت غاسلاته شوال، انا عندي الحوش ما ينشفليش، كي شغل المشي ما يحماش، ينشف بصح ما يحماش. انا نبغي ندير هكا في ال grillage نخليه يحمى، كي كمل صوالحي ندخله نطبقه. هذه هي كما كنتو تشوفوا. دروك غادي ندير الكوفيرطه في التاقه، بدات تبرد الحالة، هاي بدينا نتغطوا بالكوفرتات وهذوك les draps كيما راكم تشوفوا حبيباتي. ودروك تشوفوا نبدا معاكم بالحك وكاع والرغاوي. يا اختي شركي تقارعي، انت كي قاعدة فيقه انت تكونيكتي وكاع، يا نوضي لدارك، نوضي سيقي نقي. هاي هذا هو التحفيز، تشمي ديك الراحة، تشمي ديك الراحة، لا تشمي ديك الريحة وديك الراحة، شنو نقول لكم، راحة نفسية. هذه هي المراة كي تنقي دارها وكاع وتستيكيها وترد كلشي يشعل، هي تجمع في قانت حبيبتي وكونيكتي على روحك. اول حاجة هي قومي بدارك، نقيها وكاع وديري الاشغال تاوعك كاع، ومن بعدها حبيبتي جمعي على راحتك وكونيكتي. هذه هي. شوفوا البنات، ما تقولي ليش انايا نكره ولا ما كاش حاجة كرهها، ولا لازم ترضي بالشي اللي كتبه لك ربي. ما يعني شوفوا انا انسانه عادية الحمد لله، اعوذ بالله من كلمة انا تاني عندي الحيطان مقشرين، انا تاني عندي شي صوالح هكا خاصهم تبنتير، شي صوالح خاصهم كيما نقولوا يتسقموا كاع، بصح الحمد لله انا دائما عندي كيما نقولوا امل. فهمتوني البنات؟ يجي النهار ونستف صوالح، يجي النهار ونسقم صوالحي، بصح الشواله دائما دايرة في عقلي، نبغي داري تكون مقيه، لا بغى صوالحي راهم خاسرين. هذه هي كما راكم تشوفوا الحمد لله، غير بشوية حبيبتي، حبه بحبه، وتعمري دارك وتبتري وتنقي وقلعي هذاك الافكار السيئة من عقلك. نوضي وتحزمي وبدي تنقي كيما اختك ساره هكا. شوفي كي تجمعي وتقي دارك مرتبه والماريو تاعك مستف والغبره ممسوحة والدار مسيقه وكلشي مرتب في بلاصته، عندك الدنيا وما فيها، وتكون صحتك غاية. ايا صاي راكي غاية كاع. ايا البنات كما كنتو تشوفوا بديت نحك في la chambre تاعي، نحك فيها وقلت نكمل على ال hall، وان شاء الله ندير لكم تاني روتين هكا كنحك الصاله وكاع، خاطش ما نقدش ندير لكم كلشي في خاطره باش الفيديو تاعي ما يجينيش طويل. هذه هي، ونبدا نحط لكم في الفيديوهات ان شاء الله. كاين غير الروتينات التحفيزيه مع ساره اختكم. غادي نرد على واحد الاخت خلت لي في commentaire وعدتها باش نجاوبها. قالت لي ساره انا نضل واقفة وحتى حاجة ما تبان عليا، نقا ما يبانش عليا. علاش يا اختي؟ كي تكوني مريقله روحك تبان عليك النقا. عودي روحك ما تخليش صوالحك يتراكموا عليك. هاي اي حاجة درتيها رديها. القش كي تقلعيه من كل خطره نقولها لكم الشيرات، نفضوه طبقوه ردوه. هذه هي، ما تخلوش يتكركر في بلاصة والبز يعفسوه فوقه والصوالح هاد بروحهم. هاد الصوالح الخرده في الدار تجيب الكآبة، فهمتوني حبيباتي؟ وقلتي لي تاني الماريو تاعي ما يقعدش مستف. شوفي البنات، شوفوا البنات، شوفي البنات، شوفوا الولاد، غادي نقول لكم حاجة. انا كلشي لعبي لي بالماريو وما تخربيليش فيه. انا الماريو ما نبغيش سموني حاجة، نبغي الماريو مستف. وتامنوا البنات انا معوضه ولادي ملي كانوا صغار الماريو ما يخربوش فيه، انا نخرب، فهمتوني؟ انا نجبد شا خاصك، انا نجبد لك شاك باغي تلبس، انا قولي انا نجبد لك. صاي انا ولادي عوضتهم الماريو يقعد مستف. كاش نهار نوريه لكم الشيرات، صدقوني والله انا نبدا به هو الاول. وزعما هكا نقا تريكو مجبود على خوه ولا سروال. خواتاتي شنو نقول لكم، المخ تاعي صوتي نقولها لكم ليش فيها طبيعة تاع الماريو ما نبغيش، نبغيه مستف. كي نحله نقا هكا مريقل، الحمد لله يا ربي دائما مريقل ودائما مستف. وانا نجبد ولادي شا باغيين يلبسوا. وعلى قدايا كيما هكا نستفه. هذه هي. شوفي البز من يكون صغير عاوديه ما يخربلكش، انتي تجبدي، ما تعجزيش تقولي له لا يا روح جبد روحك، لا علمي روحك انتي، ما تعجزيش، نوضي ما غادي تخسري والو، جبدي واعطيه باش هو يوالف. صاي تا كي يبغي يجبد ديك الحاجة يقول لك ماما جبدي لي، هي انتي جبدي له صوحك يقعدوا مرتبين، خاطش البز لازم تعاوديه ملي يكون صغير، فهمتوني؟ كي يكبر ما تقديش تحكمي فيه. انا الحمد لله انا ولادي معلمتهم ملي كانوا صغار بالخزره تاع العين، والله العظيم بالخزره تاع العين يخافوا مني، ما نضربهم ما والو. وكاين شي وقت يجوج فيه الضرب، هذه هي لقت الضربي، خاطش كون تضربي شوية تريقلوش. هذه هي. ان شاء الله كاين مواضيع. كاين واحد الاخت ثاني قالت لي عندي ولد مراهق وما وليتش نجم له. شوفي انا تاني راه عندي ولد مراهق اللي قد تساح فيه السن المراهقة، اللي قد تساح فيه، فهمتي؟ ما تزيري ما ترخفي. وان شاء الله هذا الموضوع نهضر لكم عليه حباباتي. هاي هذه بالنسبة للاخت اللي قالت لي ملي نوض وانا واقفة وحتى حاجة ما تبانش عليه. عاودي روحك. شوفي غادي نقولك ديري programme، ديري كل حاجة ديريها وقت الغسيل غسيل، وقت النهار تاع غبرة ومسيح ونفيض هذا تاني ديري له وقت، ماشي تحطي كلشي في خطره حتى تحصلي، لا كل خطره ديري حاجة نقيها. وان شاء الله في الفيديوهات القادمة غادي نبارطاجي معكم كاع هاد الصوالح وتشوفوني. القناة راها كاينه واختكم ساره راها موجودة، تعطيكم التحفيز وتعطيكم الطاقة. وانا البنات نسحق منكم الدعم والتشجيع، ما تنسوش البنات تشتركوا فضلا وليس امرا، تضغطوا على الجرس باش يوصلكم مني كل جديد، وما تنسوش تاني تضغطوا على الجرس، جرس الشيرات. هاي خاطش بزاف اخوات يقولوا لي ساره الاشعار تاعك ما راهش يجينا، تعرفوا على الشيرات وما راكش مفعلين الجرس. هاي فعلي الجرس حبيبتي، الفيديو اللي نحطه يوصلك. ما تنسوش ديروا لنا البصمة البنات، الله يخليكم، البصمة باطل، البصمة هي اللي طلع لنا في الفيديو، يعني الفيديو تاعي ناس واحد اخرين يزيدوا يشوفوهم. ربي يحفظكم ويعطيكم ما راكم متمنين ان شاء الله. كما راكم تشوفوا ها كملت سيقت نقيت كلش الحمد لله، كلشي راه مرتب. دروك البنات ها القش هذا تاع ولادي راني نطبق فيه، نفضته دخلته رحامي نرده لبلاصته. هذا ما كان زعما ماشي حاجة واعرة ولا كوزينه راها مرتبه. دوك نروح ندير الفطور، هذا ما كان. الصاله راني منقيتها معوده ولادي انا الحمد لله كبار، كانوا صغار كانوا يديروا لي وراقي هكا كواعات les jouets تاعهم قيسوا، بصح اختكم ساره ما يقدولاش. انا نقولها لكم ليش سموك حاجتك نصمت عليهم، هذاك اللعبة اللي راكي تلعبي بيها ترديها في القابسه تاعها. كنت دايرت لهم هكا كي porte-manger كبيرة ولا صندوق، ولا كي تلعب تكره من اللعب هي ترد صوالحها في بلاصتها. راها تقرا ما تجبدش كاع خورده. انا نتنرفا كي يكونوا يقروا البنات يجبدوا كلشي يحطوه، نقولها جبدي غير الحاجة اللي تقري بيها والاخر خليه في بلاصته، كي تبغي تستعملي الاخر تخدمي به اجبديه. كيما هاك عاودوا ولادكم، ما تكرهوش تقولي يا صاي كرهت انا نضل نهضر خليه يدير كيما يبغي، لا ما تعلميش حبيبتي، هو يولي كيما نقولوا يدير كيما يبغي يحكم فيك. لا ملي يكون صغير انت حكمي فيه باش كي يولي يبغي يدير اي حاجة يدير لك الف حساب، يتفكرك يقول واه ما قالت لي ما ديرش ديك الحاجة. ايا شيرات كيما راكم تشوفوا انا طبقت القش تاعي رجعته، والزوج تاعي كان جاب لي السردينه قليتها في غير وشكم هكا البنات الحمد لله يا ربي. ودرت شوية سلطة بطاطا بالثوم والمعدنوس وكاع، واللهم اديمها نعمه وحفظها من الزوال. نقول لكم دمتم في رعاية الله وحفظه.